انا جاهدت معهم. عطات ولادها، عطات ولادها، عطات رجال راجلها، خاوتها، ولاد عمها، يقولوا لها interdiction totale de les enterrer. ردوا بالكم، ما تنساوش المرأة الجزائرية واش عملت. Elle a été bombardée par les napalm، اللي هي كي فاميليا ديالها كامل. شكون هضر عليها؟ ها؟ راكم تهضروا نتوما المسيرة هذه. إذا كنتوا رجال هضروا على المرأة، هضروا على المرأة، خاطر دمنا سال كيما رجال، حنا دمنا ماشي ما. لا لا، دمنا دم تاع رجال. ماشي الشعب اللي غيبك، النظام هو اللي غيبك. النظام، النظام، النظام. ماشي الشعب اللي غيبك. ما خصنا نهضروا، ما خصنا نهضروا، ما قدرناش نهضروا. نهضر عليا انا، عملت لها الواجب. هاي نهضر على la femme algérienne واش عملت في الثوره، حرتكم. هذه الله يبارك. ما نكرهها، ما نكرناهاش، ما نكرناهاش، والله ما نكرناها. ما قلتوهاش. ما نكرناهاش. كتر خيركم كنتوا تهضروا. سمعتينا، سمعتينا، هضرنا، سمعتينا. هضروا هضروا. هضرنا من بكري، هضرنا من بكري، حنا نهضروا. المجاهد الكريم في التسعينات. انا شايب، انا شيبان، عشان انا نسمع من الشعب، الشعب راه يدير عليه، الشعب راه يدير عليه، الأخت دير المجاهد هو يروحوا. يخرجوا، يخرجوا، الصبروا. انا صابرين صابرين صابرين. ما رانا حاسين. وما ناش حابسين. تجي في بالك كنا صغار، خرجنا نسا لباس قبل والضرب والهنا، سقطوا مكانها، خرجتوها سهله. ما سهله. لا لكم. ليلى.